بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا حل المشكلات، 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 يا مغني البائس الفقير، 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 يا رازق الطفل الصغير، يا رازق الطفل الصغير، يا رحمن يا شافي الأمراض، يا رحمن يا شافي الأمراض، يا رحمن يا شافي الأمراض، يا وهاب يا مسبب الأسباب، يا دافع النقم يا شافي السقم، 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 يا بارئ النسم يا سابغ النعم، يا بارئ النسم يا سابغ النعم، حسبي الرب من المربوبين، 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 حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الله رب العالمين، حسبي الله رب العالمين، حسبي الله رب العالمين، حسبي الله رب العالمين، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، وارزقنا وأنت خير الرازقين، وارزقنا وأنت خير الرازقين، وارزقنا وأنت خير الرازقين، سبحان الله الواحد الأحد، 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 سبحان الله أبد الأبد، هو الملك القدوس السلام، هو الملك القدوس السلام، هو الله الخالق البارئ المصور، هو الله الخالق البارئ المصور، هو الله الخالق البارئ المصور، هو الله الخالق البارئ المصور. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. يا الله يا حل المشكلات،
المشكلات يا الله يا حل المشكلات يا الله يا حل المشكلات يا الله يا حل المشكلات يا مغني البائس الفقير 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 يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا رحمن يا شافي الأمراض يا رحمن يا شافي الأمراض يا رحمن يا شافي الأمراض يا وهاب يا مسبب الأسباب يا دافع النقم يا شافي السقم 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 يا بارئ النسم يا سابغ النعم يا بارئ النسم يا سابغ النعم حسبي الرب من المربوبين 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 حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الله رب العالمين حسبي الله رب العالمين حسبي الله رب العالمين حسبي الله رب العالمين حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين سبحان الله الواحد الأحد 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 سبحان الله أبد الأبد هو الملك القدوس السلام هو الملك القدوس السلام هو الله الخالق البارئ المصور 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 اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا الله يا حل المشكلات يا الله يا حل المشكلات يا
الله يا حل المشكلات يا الله يا حل المشكلات يا مغني البائس الفقير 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 يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا رحمن يا شافي الأمراض يا رحمن يا شافي الأمراض يا رحمن يا شافي الأمراض يا وهاب يا مسبب الأسباب يا دافع النقم يا شافي السقم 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 يا بارئ النسم يا سابغ النعم يا بارئ النسم يا سابغ النعم حسبي الرب من المربوبين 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 حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الله رب العالمين حسبي الله رب العالمين حسبي الله رب العالمين حسبي الله رب العالمين حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين سبحان الله الواحد الأحد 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 سبحان الله أبد الأبد هو الملك القدوس السلام هو الملك القدوس السلام هو الله الخالق البارئ المصور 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 اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا الله يا حل المشكلات يا الله يا حل المشكلات يا الله يا حل المشكلات يا الله يا حل المشكلات
المشكلات يا مغني البائس الفقير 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 يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا رحمن يا شافي الأمراض يا رحمن يا شافي الأمراض يا رحمن يا شافي الأمراض يا وهاب يا مسبب الأسباب يا دافع النقم يا شافي السقم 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 يا بارئ النسم يا سابغ النعم يا بارئ النسم يا سابغ النعم حسبي الرب من المربوبين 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 حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الله رب العالمين حسبي الله رب العالمين حسبي الله رب العالمين حسبي الله رب العالمين حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين سبحان الله الواحد الأحد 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 سبحان الله أبد الأبد هو الملك القدوس السلام هو الملك القدوس السلام هو الله الخالق البارئ المصور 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 اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.